شخص عملاق كذا سمكه كذا طوله معضل. السلام عليكم، معكم دايلر مقطع جديد. خلونا نشوف نقرا وسط المقطع. اكبر عدد لايكات يا جماعه، واخيرا مقطع جديد. دايلر قصص السجن، دايلر قصص السجن، دايلر قصص السجن. اوكي قصص السجن. عجبني الوضع. يا ساتر، غموض وكذا يعني. المهم يا جماعه، قبل لا ابدا مقطع اليوم في كم نقطه ابغاكم تركزون عليها. قبل مقطعين طلبت منكم تكتبون تعليقات، والتعليقات وصلت يمكن 9000. المقطع اللي راح تعليقات 600. يا جماعه تكفون اي مقطع سواء حلو مو حلو اي شيء علقوا، ابغى تعليقات 10,000 اقل شيء. للي جديد بالسلسله مو بعارف شو السالفه، بين فتره وفتره انزل مقطع اسمه قصص السجن، واحكي لكم القصص اللي انا عشتها وشفتها في السجن. فمن غير ما اكثر عليكم ندخل باول قصه على طول. يا جماعه اول ما دخلت السجن انعرفت، مو بالبدايه يمكن على اليوم الخامس او السادس واحد كذا جلس معاي واستوعب، قال لا عاد انت صامولي لا. والولد كان تقريبا بعمري، يمكن اكبر مني بشوي. المهم فالولد استانس وقال لي اسمع ترى انا بعد رابر، يمكن ما سمعت عني بس بتسمع عني. قلت له حلو مدري ايش، فهمت؟ ولازم اخذ واعطي علشان اكسب صديق، فهمت؟ لما خلاص صار عندك صديق هناك خلاص وضعك في السليم، فهمت؟ المهم فقال لي اسمع انا وياك بنجلس نكتب اغاني وبنسمع الناس الطرب، وتسمعني جديدك وسمعك جديدي، وعطني انستغرامك. لا انا عندي انستغرامك من زمان، وهذا انستغرام يضيفني يا مو تطلع تتكبر علي. المهم فصار الولد كل ما اروح مكان ينشب لي. اذا انت قاعد تشوف المقطع انا جدا اسف، بس انت كنت فعليا نشبه. انا عارف يا جماعه قاعد يحاول يكون صداقه، هو في مكان اصلا مو بطايق احد، فاخيرا شاف شخص عارفه من برا وعاجبه جوه، فكان يبغى يكون صديق. المهم في يوم من الايام انا ماسك فوطي خلاص بدخل الحمام خلاص بتروش، ولا فجاه اسمعهم ينادوني من برا يا دايلر تعال عزيز تعال. طبعا هذا الولد اول ما استوعب ان دايلر معاهم راح قال حق اخويانا العرب اسمعوا ترى في دايلر هنا ترى مشهور برا ومدري ايش وصامولي ومدري ايش. فالعرب هم كانوا الوحيدين اللي عارفين انا ايش برا. المهم ينادوني واروح لهم، ما بقول اسم الولد، خلينا نقول اسمه بطريق، نسميه بطريق لان اسمه قريب كلمة بطريق. فبطريق كان جالس على قارورة موية زي كذا، انا بحط لكم قارورة الموية هنا، تخيلوا ان هذه قارورة الموية، وجالس على قارورة الموية زي كذا وقاعد يطبل طم تتش طم طم تتش طم تش طم طم تتش. هو شافني من بعيد قال لي دايلر ادخل. وين ادخل وش ادخل؟ طم تتش طم طم تش طم تش. وانا يا جماعه لا يا جماعه انا ترى بطلت الراب من زمان، انا مبطل راب، تكفون يا جماعه لا تحرجوني، انا اصلا ما اعرف اتكلم عربي. طم طم تش يلا طم تش طم طم. فبديت احس بالضغط، الافارقه قاعدين يناظرون، الاسيويين قاعدين يناظرون، ما ادري حسيت واحد منهم سبني ان هذا زلابه ما عنده شيء. طم طم تش. بعدين يا جماعه دخلت لهم اسأل عني، شوف اللي حولك وحاول اسأل عني. هاي توني كاتبها فريش، توني طالع من سريري كاتبها فريش ودخلت عليهم واسأل عني، والافارقه مو بعارفين انا ايش قاعد اقول، بس ايش شيت. طيب اسمع هذه القصه. يوم من الايام كان صاحي من النوم، اخذت فوطتي فرشات الاسنان رايح اتجهز لليوم الجميل، ولا اشوف في واحد جديد باكستاني لابس تيشيرت ازرق. هذا الباكستاني حصلته الساعه 7 الصباح عند التليفون، ماسك قارورة المويه يا جماعه كذا، جالس كذا من فوق. قلت هذا جديد، هذا مسكين الحين بيكلم المحامي، بيكلم اهله، تو داخل مسكين، الله يفرج همه. طلعت من الحمام، الباكستاني باقي على قارورة المويه يكلم تليفون. قلت ما عليه جديد يبي يكلم اهله، يمكن يكلم المحامي، مشغول الرجال. رحت كملت يومي، قاعد اسولف مع الشباب، جيت بدخل الاكل، الرجال باقي على التليفون. دايلر انت بعد لا تصير بثر، خلاص الرجال يبي يكلم المحامي ويكلم زوجته، انت ايش دخلك؟ صح بعد ما ينفع اظلم الرجال، تو داخل مسكين. خلص اليوم، كل واحد راح على سريره، كل واحد بينام. صحيت في نص نومي الساعة 3 الفجر، الرجال لسه مسنتر على التليفون. انا ليش ذكرت انه لابس تيشيرت ازرق؟ الحين بقول لك ليش. اليوم الاول، اليوم الثاني، اليوم الثالث، اليوم الرابع، والله العظيم يمكن نام 3 ساعات، طول الوقت جالس على التليفون. 4 ايام بنفس التيشيرت، ما غسل وجهه، 4 ايام جالس على التليفون. بس يا عزيز اكيد يعني في ناس تبي تكلم تليفون، يروح يستنى في اللاين ياخذ قارورة المويه حقته ويروح يستناك 15 دقيقة، يقول لك ايه 15 دقيقة يلا جاء دوري، وياخذ ياخذ هذا
ويجلس ويستنى ويكلم 15 دقيقة ويرجع ثاني مرة من أول وجديد. إذا تبيها الشغل يوقف لك. الرجال ما شفته ياكل، الرجال ما شفته يتروش، الرجال ما شفته يتنفس، بس كذا النفس بالتليفون. الموضوع مو بهنا مين اللي مستحمل هذه المكالمة. انت مسجون تسجن خطيبتك معاك ليش؟ قلنا اصلا لو يكلم شخص مستحيل 4 ايام يكلم شخص. قلت هذا اكيد قاعد يتابع مسلسل، هذا اكيد قاعد يسمع راديو، يسمع بودكاست، ولا قاعد يخطط يسوي بريزن بريك ويهربنا كلنا. عجبتك؟ والله. طب يا عزيز انت ليش زعلان؟ هي مجرد 4 ايام يكلم فيها، يمكن زوجته بتولد. وانا ليش اصلا قاعد اتكلم عن هذا الموضوع في اليوتيوب؟ لانه فعليا مو بس رفع ضغطي، رفع الضغط 160 فرد. هذا بجولة مين دق علي 3 شهور وهو على نفس الجلسة. 3 شهور انا ابغى اتصل على المحامي وهو قدامي يكلم. هذا بجولة 3 شهور وانا قاعد احاول اكلم اخوي علشان اكلم امي ما تدري انا بالسجن، فلازم يشبك كذا الاتصال، وهذا جنبي. اتمنى ان زوجتك سابتك، انك انت متعبها، هي تستاهل واحد احسن منك. صدق توني تذكرت شيء، زوجته سابتها. كذاب والله توني تذكرت. اذكر كذا جت فتره وهو جالس كذا بالسرير قاعد يبكي. لا ما يبكي، بس كذا جالس ومو بعد التليفون، فالكل استغرب شو السالفه. عشان كذا قال لي ان زوجتي سابتني. المهم يا جماعه القصه اللي بعدها، يا جماعه جايب لكم قصه من العيار الثقيل. نفس الموضوع، صاحي الصباح معي فوطتي والفشل اسنان، انا رايح الحمام اسمع صراخ واو والمهم وانا زي القطو ابغى اعرف شو السالفه، واروح اركض الحمام ومضاربه اكشن وادخل الحمام واشوف واحد الله يستر عليه، واحد لبناني اسمه مايك. اذا انت قاعد تشوف هذا المقطع انا اسف لان اسمك مو مايك فاقدر اقول مايك. صدق يخاف والله يطلعني بعد المقطع يضربني. هذا اسمه مايك جد؟ لا خليني عادي. ايش كان سبب المضاربه؟ مايك مسكت معاه يرتل القرآن عند الشاور، هذا يقول لا ترتل بالحمام وهذا يقول لا بالشاور. هو نفس الشيء، لا تقرا هناك، اقرا برا، اقرا بسريرك. حمام هذا حبيبي. يعني هو تروش كذا قاعد يرتل القرآن؟ لسه ما دخل الشاور، قاعد يغسل يده وبسم الله. يا جماعه مايك يمكن تقولون هذا صغير اكيد ما يفهم، عمره 40 سنه يا جماعه. مايك كذب علي خلال 12 يوم اكثر من اخوياي اللي رموني في السجن كذبوا علي. انتم مستوعبين كميه الكذب؟ يا ساتر، وانا عندي بحسابي 10 مليون تطلع برا انا راح اسوي لك اغنيه مع اليسا بنت عمي. هو يا جماعه كذاب، حتى قال لي انه متزوج 4، هو اصلا متزوج 2. كيف انا اكتشفت انهم 2 مو ب4؟ يوم من الايام كان يكلم تليفون كنت اسمع قاعد يصارخ ما بتزعلي هطلع وراضيكي، مش لازم الباسورد، مش لازم. زوجته الثانيه اكتشفت انها هي الثانيه وتبي تفتح تليفونها وهو مو براضي. فيا جماعه مايك كذاب كبير، وغير كذا تمسك معي يرتل القرآن في الحمام، يسوي نفسه عبد الباسط. مايك اذا انت قاعد تشوف هذا المقطع ما ادري اذا انت لسه خايس في السجن ولا طلعوك، بس مايك هديها. مايك معضل؟ مايك كان معضل كذا من جسمه باين انه كان معضل، بس تعرف شيب وصارت كذا الديت طايح، الباي طايح، يعني انا بعد 30 سنه. اوكي يا جماعه رجعت الكهرباء. المهم يا جماعه وصلنا لاخر قصه في مقطع اليوم، وقصه اليوم يا ساتر القصه اللي بقولها يمكن ارعب قصه واجهتها في السجن. شخص عملاق كذا سمكه كذا طوله معضل يا جماعه، يعني معضل لدرجه الرعب، معضل لدرجه تشوف العرق كذا لونه ازرق، شيء ما تشوفه حتى بالافلام. انا قلت هذا اكيد قضيته ضارب 7 وماسك راس واحد وطعنه، كيف يمسك راسه ما تدري. يوم من الايام كان وقت الغداء وانا ماسك اكلي، المهم وانا ماسك اكلي وقاعد اسولف مع واحد من اخواني طحت واكلي كله طاح على المعضل. يا جماعه انا خفت، جسمي صار حار بارد، كيف ما ادري، شعور يمكن تحس فيه مرة واحدة في حياتك. وانا خفت وقتها عمري 18 سنة بدون شنب بدون شيء كذا، فقلت له اسف حقك علي والله العظيم ما شفتك وما ادري ايش. طالع فيني بغضب وانا قاعد اقول له ما شفتك، حسيت اني سبيته طول وعرض وما شفتك. انت سبيته زيادة ما. والموضوع خوفني بشكل مش طبيعي. ليش؟ لأنه ما قال شيء، ما تكلم، ما قال ولا شيء، راح هو الوسخ وقام ومشى. لو انه سابني وضاربني كان ارحم من انه يمشي ويخليني جالس بعلامة استفهام. عدت كم ساعة جاني واحد قال لي فلان يبغاك. صارت
صارت يا جماعة، صارت يا جماعة. يا صاحبي بالله اكتب وصيتي، انت عندك رقم اخوي، اتصل عليه قل له عزيز كان انسان كويس وساعدنا وكذا، ولكن واحد كلاه يا جماعة. رحت عنده، يمكنني صغير، يمكن وقتها ما عندي شنب، بس قلب رجال. لا يا جماعة لا أحد يصدق، لا قلب رجال ولا كلام فاضي. أنا عارف إنه لو ما بجيه هو بيجيني، فأروح له أحسن. المهم أروح عنده ولسه مكمل موضوع الاعتذار، أنا آسف وحقك علي، وآخر مرة والله العظيم ما شفتك فيها، ثاني مرة ما شفتك فيها. يا جماعة ليش ناداني؟ عيالي يتابعونك. من أول قول لي عيالي يتابعونك، عيشتني 3 ساعات 4 ساعات من الرعب. بعدين يا جماعة لما تسمعون صوته عضلات، ليش؟ أنت مع ذا الصوت ما تروح تتمرن عضلات، تروح تمرن صوتك. عيالي يتابعونك، كل هالعضل وكذا عضلات، عيالي يتابعونك. قلت له حبيبي الله يحفظهم ما ادري ايش وكذا. لا يا جماعه بس شخص كبير وعياله يتابعوني. طلعت في شكل في صوره مش حلوه واعتذرت له، قلت له اتمنى اني شفتكم في مكان احسن من كذا وما ادري ايش. قال لي اسمع انا بكلم عيالي بالليل، ابغاك تكون جنبي عشان تكلمهم. كثير اهالي قالوا حق عيالهم بطلوا يتابعون دايلر عشان الحادث اللي صار لي، مع انه بالعكس الحادث اللي صار يمكن احسن شيء صار لشخصية دايلر. اول دايلر كان اهبل، الحين اهبل بس محترم. الله يحفظكم ويخليكم لي ولأهاليكم. وبس يا جماعة كذا يكون وصلنا نهاية مقطع اليوم. اذا تبون حلقة ثانية من قصص السجن خلونا نوصل الكومنتات على الاقل 10,000. وغير كذا يا جماعة اتوقع في هذا المقطع راح اسوي شيء جديد، راح ابدا اسولف معاكم تحت في الكومنتات، فاشوفكم تحت. واذا انتم